السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى ألف خير، يومكم سعيد إن شاء الله. بالنسبة للزبائن الكرام، اليوم وفرنا لكم بزاف جديد فيما يخص قش العرائس، في les couvre-lits، في les tapis، و même temps في les rideaux و les cache-rideaux. بالنسبة les sorties بفاني، les sorties تاع les marques فيكتوريا، شانيل، راهم دخلوا فاني، راهم كاينين متوفرين. بالنسبة les sorties هذا اللي راه promotion 500 الف، راه مازال كاين. هاوني هادو les sorties كامل راهم promotion 500 الف فقط، خدمة bien finie، يجو 3 pièces، تجي سربيته كبيرة وصغيره، وال peignoir راه توفر بكامل les couleurs. بالنسبة تاع الترك هذا راه مازال كاين، وسمتو راهي كي العادة 400 الف فقط. رانا فاني الحوفه هذو تاع 750 راه وفرنا لكم كامل les couleurs، في ال grenat، في ال gris، كما كان ناقصنا ال grenat وال marron جبنا لكم ال grenat، ال gris، ال marron وال beige وال rose. même السرابت راهم متوفرين في ال trois pièces وال quatre pièces كيما راكم تشوفوا متتبعين، راهي دخلت بزاف سلعه. بالنسبة لل sortie تبع هذا تاع الرجال راه دخل فاني بكامل les couleurs. تابعوا الفيديو حتى التالي parce que راه كاين promotion ما شاء الله في اخر الفيديو. الصلايات même باذن الله غدا ان شاء الله فاني راهي دخلتنا صلايه برومو قوة الناس تاع يعني اللي جايين من الحج وكاع، على بالي بلي راهم يستحقوهم بالبزاف. راني راح نجيب لكم غدوه ان شاء الله الصلايات promotion بزاف بزاف شابه، انتظرونا برك. les couvre-lits تاع العرايس هذو اللي كيما في la photo راهم كاينين كامل les couleurs. voilà كيما راكم تشوفوا متتبعين، هذو من complet راهم ب 600 الف فقط، وال pack تاع العرايس تاع 3 مليون راه مازال كاين باذن الله، ان شاء الله تجو كامل وتدو منه. بالنسبة للموديل هذا ثاني راه دخلنا بزاف بزاف شباب، خدمة bien finie و qualité ما شاء الله. هذا ما فيش كاع الساتيني، هذا كاع كتان يجي في المحفر شباب ما شاء الله. هذا راه promotion 800 الف فقط كما راكم تشوفوا متتبعين الاوفياء. وفرنا لكم هذا الموديل هذا déjà راه كان كاين وراه زدنا جبنا لكم منه هذا تاع الباش. هذا الموديل بزاف بقوة قوه، la matière تاعو فاني الله يبارك. هذا محفر هذا كما راكم تشوفوا جاي في المخايط ساتيني فقط. هذا نحسب لكم ب 800 الف فقط كما راكم تشوفوا متتبعين. رانا وفرنا لكم بزاف القش في قش العرائس، les couvre-lits من تاع العرايس راهم متوفرين بزاف les modèles كما راكم تشوفوا متتبعين. عندنا هذا couvre-lit متتبعين، هذا كما راه في فوتو، هذا راه promotion متوفر بكامل les couleurs 500 الف فقط. هذا راه ب 500 prix في متناول الجميع. ورانا وفرنا لكم هذا الموديل فاني كيما راه في la photo بزاف بزاف شباب. هذا راه ب 650 الف، راهم يبيعوا فيه حتى ب 750 850، عند رايحين 650 الف فقط. وبالنسبة ل coffret 5 pièces تاع ال boîte واللي تجيب les perles راهي كاينه عندنا هنا في المحل، راهي عاود دخلت parce que خلصنا وعاودنا جبنا لكم منها، راهي promotion في متناول الجميع كالعادة 850 الف فقط. même les plaids راه عندنا، جبنا لكم هذا ال plaid بزاف بزاف شباب. هذا الموديل هذا يجي plaid و drap وزوج مخاد على حساب ال drap وزوج مخاد على حساب ال plaid. هذا بزاف بزاف شباب، هذا راه promotion 450 الف فقط. هذا راه متوفر بكامل les couleurs عند محلات رحيل. وبالنسبة les salots ثاني رانا جبنا لكم الصالو تاع 300 mille اللي couleurs بعض les couleurs خلصونا، بصح رانا نزيد نجيب لكم منه ان شاء الله. هذا قوة قوه، عجبكم بزاف على كاع المشتريين اللي جاو شكرونا في هذا الموديل بزاف parce que دارنا ما شاء الله. راه promotion 300 الف فقط، 300 الف هذا ال prix تيبوغي في محلات رحيل. نجوز لكم للطابيات، وفرنا لكم الطابيات متتبعينا، promotion جديدة في ال tapis هذا تاع شباب بزاف، هذا في ال qualité خشينه شباب ما شاء الله كما راكم تشوفوا متتبعين. الخدمة الله يبارك. افتح اسحاق، فتحت شو معايا من اخويا، طلعت شو، لا افتح مليح، طلع مليح، راك ما نقدرش نوري لهم هكاك على بالك هاك. طيب هذا في زوج متر 10 على متر 60، رانا درنا لكم prix في متناول الجميع 240 الف فقط. اللي كان يدير 250 رانا زدنا هبطنا لكم فيه، وان شاء الله مستقبلا نزيدو نهبطوا لكم فيه كل ما تتيح الفرصه، رانا نهبطوا لكم فيه les prix. زيد نورينا les couleurs حبيبي، زيد بعض الالوان فقط، راني ما نقدرش نفتح لكم كامل les couleurs، راهم بعض الالوان وراهم كامل متوفرين. اليوم ان شاء الله prix جديد 240 mille، 240 الف فقط، فيه زوج متر و10 على متر و60 فقط. وسمحوا لنا ما نجم نحط لكم les vidéos كاع، الله غالب ضغطوا كاع بالحاره. قررت ان شاء الله هذا الفيديو يعني نشمل كامل السلعه. تابعوا الفيديو حتى للتالي. زدنا les couleurs حبيبي زيد، même les housses راهم كاينين ودخلوا كامل les couleurs في تاع بلاصة و deux places، 90000 تاع deux places و 60000 تاع بلاصة. كالعادة tissu ما يحول ما يشرب ما يزول. ال housse تاعو تاع بلاصة بالمخده تاعو ويغطي ال matelas تاع بلاصة ونص، الله يبارك بينا. ال tapis عندنا يجي مغلف bien fini ما شاء الله، من زيد للشعب الزين، بسم الله وما شاء الله. عمي راني ندير في واحد الفيديو، الله يحفظك اسمح لي انا خي. كما راكم تشوفوا متتبعينا، هذا ال tapis كما راكم تشوفوا ديال la couleur بزاف بزاف شابه، دخل جديده، 240 mille. tapis في زوج وعشرة على متر 60، 240 mille. voilà، prix ما شاء الله والسلعه ما شاء الله وال qualité والسلعه. زدنا شو les couleurs، زدنا les couleurs. زيد زيد زيد، افتح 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 افتح، هيا روح، كل واحد يفتح حباي وراني نقارعك. اختي اختي الله يحفظك، دقيقة كيما راكي، راني ما تخرجيش في، سمحيني. tournage. Tournage. هذا 80000 يعرفوه عندنا، راه دائما كاين متوفر بكامل les couleurs. هذا كما راكم تشوفوا متتبعينا، هذا اللي جاو لينا ما صابوش les couleurs، عندنا جبنا لكم منه. هذا صندوق بالسرابه تاعو. افتح شو ديال la couleur، افتح افتح ديال la couleur بزاف شابه هذا ما شاء الله. افتح طلعت نشدوهم في الوقت. المهم متتبعينا، اللي ما les couleurs ماشي غير هذو، راه كاين بزاف، راه كاين فايت 25 couleur في هذا الموديل. ويعني ماشي نقول لك couleur يعني تبدل، يعني تبدل كامل ال motif، ماشي تبدل غير la couleur، parce que كل couleur ويتبدل مع ال motif تاعو. الله يبارك. كيما راكم تشوفوا متتبعين، اسحاق فتح لنا ديك الباج، على بالي بلي كامل تعجبهم هذيك الباج. عاونوا عاونوا، ما طاكش مسكين. هيا صاي صاي افتح، هاي بسم الله وما شاء الله. tapis كنا هذا 240 الف فقط، 240 mille فقط باذن الله. هذه السلعة تلقاوها اليوم في المحل. يعني ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage ال maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.